صباح الخير. اليوم يوم الثالث من رو vlog. اليوم رايحين على الجامعة وعندنا دوام، رح يكون محاضرة واحدة، نصور شوي بالجامعة وبس. يعني مبدئيا هيك اليوم، شوف شو بيطلع معنا. بس راح يكون vlog اقصر من العادة شوي لانه لازم ندرس اليوم وبعد ما نروح على الجامعة طبعا، نخلص الجامعة و استمتعوا. وهي داوود، داوود تعمري، من احسن الناس اللي بعرفهم. وهذا حبيبي واحسن رابر في كل الدنيا. يسعد ربك. My little Eminem. بما انه اليوم فيش فعاليات، راح اروح ادرس، فراح اصور اي حدا بيمشي معي. معنا عزريل. حبايبي حبايبي. اللي هو producer الصعاليك. شرف شرف. بيشتغل شغل صح. إيه، شو هال vlog اللي بتحكي عنه؟ ايوه ايوه ال vlog. لا انا بقول له vlog، بتعرفوا انه my accent، I have my own accent. شفت امبارح رامي منزل اشي post عن الموضوع هذا. حمزه. إيه، لا ورامي نزل post كمان. فلما رامي نزل post عن اشي يعرف انه لازم نشوفه. فاهم علي؟ فاحضروهم شباب. تابعوا و subscribe. Subscribe، بعرفش احكيها يا زلمه، تفضحناش. وهينا هلا مع سامح حنبتاوي. مش مهم، المهم طلع بال vlog، المهم نطلع بال vlog. المهم اطلع، بدي احكي اي كلمه عشان اطلع بال vlog. حبيبي. وهي كمان شخص رابع، انت الرابع اليوم. الخامس. ترابي، عبد الله ترابي، صح؟ ساحر. ساحر، بيعمل خفة، شاب موهوب. في عندك شيء هلا ولا خلاص؟ فيش هلا؟ عندي هات فرجينا شيء. بس قبل فرجيك شيء. ايوه. شوف ايش عندي هون؟ الخمسة. خمسة، بدي امسك الخمسة اعمل فيها هيك، ايش حتصير؟ السبعة. بس شوف بدي امسك السبعة اعمل فيها هيك، ايش حتصير؟ حبيبي يعطيك العافية. وهلا معنا فارس، فارس ياغي، ابن صفي من صف ثامن، وهلا مع بعض من الجامعة. اخوي الي عزيز. من احسن الناس. وغالي علي. ومولود بنفس اليوم اللي انا مولود فيه. صحيح صحيح. ب 24/5، صح؟ اكيد. بس انا اكبر منك في يوم. وهينا روحنا من الجامعة، خلصنا يوم بالجامعة. هلا المفروض نتغدى وندرس، بس في شيء جديد اللي هو راح اعمله، راح ابدا فيه يمكن يوم الجمعة، على الاغلب يوم الجمعة. راح اخصص فقرة تكون دقيقة واحدة كل يوم، اكتب verse 16 سطر، بس اخلصهم بغني لكم اياهم في كل vlog. راح تكون الفقرة بس دقيقة واحدة من كل vlog، كل يوم تقريبا، حسب راح نشوف كيف بصير معنا، تقريبا كل يوم. طبعا في ايام ما راح اعملها لانه بكون في انشغال وما في وقت كفاية، بس يعني هيك مبدئيا في هذا announcement عشان انا التزم فيه. وصلنا اخر اليوم. اليوم كان يوم الثلاثاء، ثالث يوم vlog. ما كان في كتير اشياء نعملها، بس يعني صورنا شوية شغلات، شفنا شوية ناس، رحنا على الجامعة، صورت الطريق، فيعني كم لقطة هيك. اتمنى تكونوا استمتعتوا، واستنوا بس نخلص امتحانات رح نعمل شغلات حلوة. Peace.